في جميع المجالات. يعني ماذا بينا احنا نعاونوا الناس هذه، الناس اللي راهي متضرره، الناس اللي راهي ماهيش قادره. ماذا بينا اكل نعاونوا بعضنا، نتولهوا بعضنا، الجار يتولى الجار. يعني واش راح نقول لك، ربي قدر الخير. رانا في واحد الوقت دركا مع الوباء هذا، مع القدرة الشرائية، واش راح نقول لكم، راهي في الحضيض مع الغلاء هذا. يعني ربي قدر الزواوله، ربي قدر الزواوله، ربي قدر الزواوله. ربي يرزقنا الخير، ربي يرزقنا الصحة، ربي يجازي كل المؤمنين، الناس الخيرين، الناس اللي ديما راهي في النداء، ديما تساعد، ديما تعاون. ما نساوش رجال الخفاء اللي يسهروا من الصباح حتى الليل وهما في التحضير وفي التوصيل. يعني شيء كبير، يعني شيء كبير صراحة. ربي يجازيكم كل خير، ربي يفرج علينا وعلى المؤمنين، ربي يرفع علينا هذا الوباء. عاونونا خاوتي بال partage تاع ال live، عاونونا بالدعاء، عاونونا كيفاش نقولوا حنايا بكل خير. ربي قال الاخر ادعوا لي يستجب لكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. باش ما نطولوش على خوتنا ونروحوا نسقوا هذه المرقة السخونة هذه ونروحوا نوصلوها لأهلها. ربي يجازيكم، ربي يقدركم، وربي يرفع علينا هذا الوباء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.